السلام عليكم أصدقائي، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قبل ما نبدأ الفيديو أصدقائي، صلوا على الحبيب محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أصدقائي الغاليين، في الفيديو ده أصدقائي نتعرف مع بعض إزاي نعمل تنظيف للكيبورد الميكانيكي. عندي كيبورد ميكانيكي الأولى 2088، فطبعا حصل فيه مشكلة إن في بعض الأزرار لما باجي أضغط عليها لازم اتك جامد عليها علشان تستجيب معايا. فانا قلت ربما يكون في شويه تراب او في حاجات كده موسخه الدنيا تحت الازرار، بحيث ان انا لما كنت بضغط على الزر في الاول اجل ضغطه بتستجيب معايا. في الوقت الحالي بقاله تقريبا 5-6 شهور او 7 شهور تقريبا، لما بضغط على الزر بيبقى تجيل. في بعض الازرار اصبحت تجيله، مش كل الازرار، لا، في بعض الازرار اصبحت تجيله. فحبيت ان انا اشارك معاكم طريقه التنظيف اللي استخدمتها في الفيديو، والحمد لله جابت نتيجة ممتازة جدا. طبعا انا عملت عملية التصوير والتنظيف مسبقا، ولكن ده بداية الفيديو، وبرضه هبدأ اعلق على الخطوات اللي انا قمت بيها في الفيديو بكل بساطة. فلو انت حابب انك انت تستفاد من فيديو تنظيف زي كده، لو انت عندك كيبورد ميكانيكي مهما ليكن يعني، شوف الخطوات دي ممكن تفيدك. لو انت استفدت ما تنساش تحط اللايك، اعمل اشتراك، وتابع الفيديو معايا عشان تستفاد. دلوقتي هنبدا على بركه الله عمليه التنظيف. اول حاجه ده الكيبورد اللي معانا الاولى 2088، كيبورد يعني اشتريته في عرض قبل كده، فحابب ان احنا نعمل له شويه تنظيف، لانه زي ما انت شايف كده مليان كميه تراب جواه، لان من ساعه ما جبته ما عملتش ليه تنظيف على الاطلاق خالص. فحبيت ان انا ابدا اعمل له تنظيف بحاجات بسيطه. اول حاجه جيت على الازرار، تميت اشيل زر بالشكل اللي انت شايفه ده. يعني الطريقه بتاعت ازاله الازرار بسيطه جدا، ما احتاجتش اللي هي الاداه اللي انا بشيل بيها الزر، لا، هي ببساطه خالص بتتشال معايا بكل بساطه. الطبقه اللي من فوق زي ما انت شايف الازرار قدرت اشيلها ببساطه بايدي، يعني اول ما بتك عليها جامد بتطلع معايا. فزي ما انت شايف خطوات ازاله الازرار بسيطه. زي ما انت شايف هنا طبعا يا صديقي انا شلت كل الازرار من الكيبورد، زي ما انت شايف اهو، خليت الازرار كلها على جنب. هنا الازرار الخاصه بلوحه المفاتيح، وفي الجنب اللي هو بتاعت الازرار اللي في النص اللي هي دي خليتها برضو على جنب لوحدها، والازرار التانية اللي هي خاصة بالارقام برضو خليتها على جنب. يعني خليت كل جنب من الازرار لوحده، بحيث ان انا في عملية التركيب ما ياخدش معايا وقت. الازرار دي لوحدها، والازرار دي لوحدها، والازرار دي لوحدها، قسمتها مجموعة ازرار. وبرضو في خطوة مهمة جدا، انا صورت الكيبورد قبل ما ابدا اشيل اي ازرار عموما يعني. طيب هنا لو تلاحظ كمية تراب وحاجات كده لزجه، يعني انا مش عارف هو ايه ده اصلا، او جه منين، او جه ازاي. هو لزج، في حاجات كده لزجه طلعت تقريبا من تحت من الكيبورد لفوق، انا مش عارف هي جت ازاي، بس فيها لزوجه. اللزوجه دي طبعا انا استخدمت فوطه ناعمه بتنظف كويس، هي خاصه بالسكرينات بتاعت الموبايلات، ولكن هي ما كانش وضعها كده، هي بس من كتر الاستخدام اصبح شكلها كده، لكن هي خاصه بالسكرينات بتاعت الموبايل. بدات انظف الماده اللزجه اللي موجوده ما بين الازرار بالشكل ده، وتميت ابدا اشيل في حاجات كده شعيرات مش عارف جت منين، مش عارف، هي بتتطاير مع التراب بقى فبتتراكم في الكيبورد. تميت انظف بالشكل اللي انت شايفه ده ما بين الازرار، ابدا اعيد عليها اكتر من مره. لو تلاحظ في كميه تراب هنا ولسه الماده اللزجه ما طلعتش، بس هبدا اطلعها في الخطوات اللي جايه، لانها ماده يعني مش بتطلع بسهوله، هي ماده كده لازم تحاول فيها اكتر من مره علشان تبدا تشيل الماده اللزجه دي بشكل نهائي. طيب هنا زي ما انت شايف انا عملت تعتبر التنظيفه الاولى، استعنت بمفك او اي حاجه رفيعه يعني ليها سن رفيع، وجبتها على القماشه اللي انا بنظف بيها بالشكل ده، لفتها لان طبعا السن ممكن يعور حاجه، فبالراحه خالص، وبدات بشكل خفيف جدا امسح الاماكن اللي انا مش طايلها بصباعي، يعني ابدا انظف ما بين الازرار بالشكل ده وانا ولافف القماشه على سن المفك
المفك او على اي سن عندك. لو عندك قلم ممكن تلف برضو عليه القماشه دي بحيث انك انت تنظف ما بين الازرار. ده كان حل، يعني انت ممكن لو عندك حل تاني ممكن تستخدمه ببساطه. بدات انظف الماده اللزجه اللي انت شايفها دي اللي هي تحت الكيبورد يعتبر، وهوريها لك دلوقتي. هي كميه كبيره، الطريقه اللي انا عملتها دي نظفت معايا بشكل اكبر. لو تلاحظ بص كميه التراب قد ايه وكميه المواد اللزجه اللي كانت موجوده في الكيبورد اصلا. بدات انظفها بالشكل ده. بعد كده جبت فرشه اسنان، قلت اشوف احيانا بتبقى في ماده لزجه برضو ما طلعتش معايا من جوه مستخبيه. لو تلاحظ بص كميه حاجات بتطلع كده من الكيبورد، فمسكت فرشه الاسنان هي اللي طلعت معايا الجزئيه دي. وهكذا يعني كل زر من الازرار دي احيانا وانت وبتضغط كده بتلاقي فيه ماده لزجه كده طلعت من على الجنب بالشكل اللي انت شايفه ده. تبدا تستخدم فرشه الاسنان بالراحه، يعني سواء هتستخدم الطريقه بتاعت القماشه مع مفك او مع اي حاجه مسننه بالراحه برضو عشان ما تجرحش الكيبورد. وتاني حاجه تستخدم فرشه الاسنان برضو بالراحه، تمام؟ يعني سواء دي او دي، لان العمليه بتبقى دقيقه شويه عشان ما تبوظش حاجه. هنا برضو القماشه نفس القصه. عدت مره ثانيه بعد ما طلعت الماده اللزجه بفرشه الاسنان، بدات امسك القماشه وانظف بالشكل اللي انت شايفه ده، بحيث ان انا الحاجه اللي طلعت ابدا اشيلها. يعني كل ما اطلع جزئيه ابدا اشيلها بالقماشه وهكذا. تغسل القماشه يعني ما تركزش انها ما اتغسلتش، لا ده انا غسلتها اكتر من مره، لان عشان بس ما لخبطش الدنيا. فانا ببدا انظف شويه واغسلها وارجع انظف مره ثانيه، بحيث ان انا ما اخليش اي بواقي خالص من الماده اللزجه دي اللي هي بتطلع من الكيبورد. يعني حاجه غريبه بصراحه، مش عارف هي جت منين، ولكن برضو انا حسيت ان الماده دي هي اللي فعلا كانت معطله بعض الازرار عندي. اضغط عليها بشكل جامد علشان خاطر تستجيب معايا، ولكن الحمد لله رب العالمين. بعد كده صديقي جبنا الازرار حطيناها في ميه عشان نغسلها. ما حطيتش اي مواد خالص غير ان انا جبت اناء كده حطيت فيه شويه ميه وجبت الازرار بالشكل ده. بدات انزلها داخل الميه وبدات يعني احط جزء. ما حطيتش كل الازرار، لا حطيت الاجزاء بتاعه الكيبورد الكبير. وبعد كده بدات انظفهم بالشكل ده او ابدا احرك فيهم بحيث لو فيهم اي كميه تراب او غبار او اي حاجه لزجه ماسكه فيهم تبدا تطلع ببساطه داخل الميه بالشكل ده. بعد كده يعني هجلب فيهم شويه حلوين بحيث انهم ينضفوا بشكل كويس، وبعد كده ابدا اطلعهم شويه شويه انشفهم كده بايدي وابدا احطهم على فوطه او على اي حاجه تمتص الميه شويه بالشكل ده اهو. يعني ابدا اجيب جزئيه اطلع المجموعه دي بالشكل ده من الميه وابدا احطها وانشفها كويس. يعني مهم جدا عمليه التنشيف، انك انت تنشف الازرار دي بشكل كويس عشان بس ما يبقاش في قطرات من الميه ممكن تنزل على اي مسمار من المسامير اللي موجوده في الكيبورد اللي هي من فوق اللي هي تحت الازرار يعني، فتخليه يصدي. فانت خلي بالك من عمليه التنشيف. كنت بنشف يدوي بصراحه لان ما عنديش البلاور، ما عنديش بلاور بصراحه، فكنت بنشف يدوي. لكن لو عندك بلاور ممكن ببساطه البلاور تنفخ الازرار دي بالبلاور بالراحه هتلاقيهم نشفوا معاك في وقت اسرع. فانا ما عنديش بلاور بصراحه، ولكن ان شاء الله هنجيب بلاور لانه مهم جدا في تنظيف الغبار والكلام ده. هتبدا تنشف كل زر بالشكل ده. انا عارف ان عمليه رخمه ولكن ما عنديش بديل، يعني اضطريت ان انا انضفه زرار. طيب هنا بالنسبه للكيبورد بدات انشف الازرار وارصها بالشكل ده على العدله بتاعتها علشان لما اجي ابدا اركب بشكل اسرع واشوف الزر المناسب. طبعا هنا بدات اشوف الصوره اللي انا مصورها في الموبايل بتاعي، ابص فيها وابدا ارص الازرار زي ما موجوده في الصوره، لان احيانا كده بتلاقي فيه زر كده مش عارف مكانه فين او هتعرف مكانه، ولكن لما يكون عندك فيه صوره من الموبايل مصورها للكيبورد قبل ما تشيل الازرار هتبقى عمليه التركيب اسرع. يعني بدل ما انت هتاخد ساعه وتفكر في كل زر، لا زي ما انت شايف كده ركبنا الجزئيه الاولى جينا الجزئيه الثانيه بالشكل ده اهو. عمليه التركيب كانت اسرع مما توقعت بصراحه.
لاني واخد كذا صوره من الكيبورد قبل ما انا اشيل اي زر من خلاله، فخلاني عمليه التركيب اسرع بالشكل اللي انت شايفه ده. عمليه التركيب بتاعه الازرار ما اخدتش مني وقت لاني مصور الكيبورد عندي في الموبايل، فدي خطوه مهمه انك انت تعملها، انك انت تاخد لقطه من الكيبورد قبل ما تشيل اي زر. زي ما انت شايف خلصنا الجزئيه الاولى، الجزئيه الثانيه بتاعه الاسهم، الجزئيه الثالثه بتاعه الارقام. مخلي كل مجموعه من الازرار لوحدهم، يعني دي هتسهل عليك كتير جدا. 3 مجموعات، ركبت المجموعه الكبيره، المجموعه اللي في النص، المجموعه اللي على الجانب اللي انا بركب فيها دلوقتي. هتلاقي نفسك ركبت الكيبورد بطريقه اسرع مما تتوقع. انا عملت كده ليه؟ علشان خاطر موضوع التركيب بيبقى سهل بالنسبه لي وما ياخدش وقت، لانها فعلا لو انت خالط كل الازرار مع بعض هتحس نفسك انك انت مليت. طب ده مش مكانه هنا، طب ده مكانه هنا، طب السهم ده يتحط هنا، هتلاقي نفسك اتلخبطت. انما لما تعزل اجزاء الكيبورد كده على 3 اجزاء، الجزء الكبير والجزء اللي في النص بتاع الاسهم والجزء الجانبي بتاع الارقام، هتلاقي نفسك انجزت في عمليه التركيب. لو تلاحظ اهو ركبت الكيبورد كله اهو، ما اخدش مني وقت على الاطلاق، نظفته وركبته وعملت كل حاجه. وزي ما انت شايف الكيبورد في الاخر اشتغل 100 100 والله العظيم. كان في ازرار كتيره بتعلق، او بعض الازرار اللي كانوا بيعلقوا في الكتابه، والله العظيم دلوقتي بسم الله ما شاء الله اي مشكله في الكيبورد اتحلت بسبب التنظيف ده. فمهم جدا انك انت تنظف الكيبورد بتاعك بطريقه بسيطه وسلسه، وما استخدمناش اي تكاليف او اي مواد، كلها حاجات بسيطه جدا موجوده في البيت. ده اصدقائي بكل اختصار الفيديو بتاع النهارده. اتمنى اصدقائي ان يكون الفيديو نال اعجابكم. في النهايه اصدقائي ما تبخلوش علينا بعمل لايك للفيديو، اشتركوا في القناه، فعلوا زر التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. اي استفسارات اصدقائي اكتبوها من خلال التعليقات. دي كانت تجربتي في تنظيف كيبورد الميكانيكي الاولى اف 2088. اتمنى انكم استفدتوا، فشكرا لكم على المشاهده. حطوا لنا لايك، اشتركوا في القناه، فعلوا زر التنبيهات، انتظرونا في الفيديوهات القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.